السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم ويا احلى متابعين. شباب قبل لا نبدي ما مشترك خليه يشترك بالقناة وياك فعل زر الجرس. شباب طبعا جبنا لكم مفاجأة وراح نطير لكم الطيور هسه، بس هاي بيها بيضة طلعها الباقيات. يلا اطلع. اي شباب، هذا راح اطير لكم وياهن. طبعا طواير عندي نزلتها جوا، هاي الطيور هسه راح اراويكم المفاجأة. طبعا بصف نطير، بس شو نسوي هسه؟ اراويكم المفاجأة. اي شباب، خلينا نجيب هاي الوصلة السوداء. طبعا هذا قلت له حطط. لان شباب قدامكم الطيور طبعا على الجوع، بس ولو طيت هنا كل شويه بس خنطير. طبعا من الساحه خبطت شنو ظلت اعلس، خبطوا وياي طير وشقيتن بالنص. صراحه اراويكم المفاجاه شباب. ظلوا يا شباب، لايكاتكم على السريع. يلا يا شباب، يلا يلا يا شباب. هسه خاف اصفر، يقول لي صفر يمك جيرانك تبتلي. خلنا نظل بس نهفي. هذا شباب شوفون، ما ادري ايش قد بيهن، 12 13 ما حاسبهن، تم حسبوهن. زقزقن. هذا الزاج اللي يخبطهن من يجي. طيور بتندق بعد الى 10 ايام ان شاء الله، خليها تخبط تطلع 10 ايام. هذا الله خلانا عدلين وخلاهن همهن. هذا الله افتر وراهن، رقبتي انكسرت. اي هسه شو نسوي احنا؟ نجي نراويكم الطيور. خلينا نذبها بالسطح، نراويكم الطويرات. يلا هسه عندي حمر. الحمر طبعا خلنا نراويكم الحمر. طبعا شكلتهن شباب، طبعا التصوير تقلب. هذا واحد بعد، تعال. هذا واحد شباب. هذني شباب، هذن 4 مال جيران، يعني جلدات عنده، يعني طيور قويات. خوش حكي. هذن الطيور جلدات عند جيراننا، فاشتريتهن مو حلوات، فاشتريتهن من عنده. قلت اوقف وين طيور، عندي فحل يطير وجبت فحل ما شاء الله. شوف طير عدل، يعني طير نظيف. وعلى شباب طير حلو رماني، طير يعني وجهي هسه منه وجه ومنه وجه، طير حلو ما شاء الله. شكلتهن وعد وهذا رفلي، هذا رفلي هم جبته. شوفوا شباب، رفلي مزلف بسود. شوفوا شباب، هذا رفلي مزلف بسود. وهاي طيرة هم جبتها. تعال صعدي. طيور طائرات هذني زوجين جبتهن، ما وقفت بعد، ما استقرت. طيرة ناعمة هي. هاي طيرة هم جبتها، وهالفحم مزلف بسود. شوفون شباب ذني. هذا جبنا لكم وياه من وهيك نونسكم. شوف الارافل شنو ضاعن. هذا طيرات شوي قاعد ادق بيهن شباب، شويه صار بيهن يعني وقت طير اكثر. كان يطيرن دقيقتين يحطن، هسه لا 10 دقائق طيرن، واحتمال باكر يطيرن ربع ساعه. بس مو بالتصوير تردون طير لين من ساعه، اعتقد ربع ساعه طارن لو 10. بس لا تقول لا صفر. شوفوا شباب، وعند طوير زوج منزلهن جوا جلدات مالاتي، احتمال راح اصعدهن، احتمال اصعدهن. هسه يقولوا لي ليش الصفور وانت لو عندك جوقه شو تسوي؟ غير جيدك. سرحن. شوفوا
اي شباب، هذا دشت على التصوير ما ادري، وعبالي يصور ما ادري بدشت على التصوير. المهم بعد ان خطيها تعبن، خطيه تعبن. شوف صار بيهن. شباب شوف شلون فحطانات. شوف شلون فحطانات خطيه. خل نرويكم الاراف البسود. ذني الاراف البسود. هذني الاراف البسود. الطيرة بيضت، جاي تبيض الطيرة بيها بيضة. هذني هم زوج اراف البسود. شباب طبعا ما قلنا لكم على الحمر، ما سولفنا لكم، خلينا نسولف لكم. هذا الارفل البسود من ساعة طار وراح من عندي ورجع لي بلف يا علي. خلنا صعده وياه نعدي شر. خلنا صعده. صعد. وهو بالقوة يطير من ساعة راح. ايه نريد نسولف لكم. وهنا عندنا ابو غايب فحل، وابو اسماعيل هم فحل، وجبير هم فحل، وحمود الكرواتي هم فحل. وبعد هاي طيرة شو تريد يسمونها؟ هاي هم طيرة. يلا مغايب. هاي مغايب. 4 فحلة وطيرة وفحل. ما شاء الله اموت عليه ايش طير شباب، خص البيزلوف. هاي هم طيرة جبتها. يعني الطير هذا صبغة بيه وعله صبغة بيه. يعني هذا الطير ترى مو عبالكم كبير، طير مخلف مصفى عواشر. هنا ينشاف. لا هيك افضل. هذا طير بعده صغير، بعده مخلف. تشوفونه حمر. هاي الحمر صارت عركة. هذا عوفه والله يصعد. هذا ننزلهن. هذا نزله. هاي الحلة حطيتها ورجعت طاحت. فذني بديت اشكلهن. هسه راح شو اسوونه؟ نطلع لكم اياهن بسطح شباب. شو تقولون؟ لو نعوفن يلا عوفن. اي شباب هسه شو نريد من عندكم؟ نريد اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس. يعني انتم هم لا تنسونه. خلونا لين قاعد هسه عندنا واهس، خلونا ويواهسنا. جبنا لكم حمر، ردتوا حمر جبنا لكم حمر، ردتوا ارافل جبنا لكم ارافل. رجاء لحد يتطلب هوي ترى تعبتوني. وما تقلبون علي جبنا تور. شوفون هذا برج وهذا برج، وذاك البرج بوصاخه. مو هسه نظفه لين ما عندي مكان انظف هذا البرج. خوش يعني ما عندي مكان اشيل هاي الوساخه اذبها بيه. ها شوفوه. لا حد يقول لي خلنا نشوف له مكان، خلنا نقوي الطيور هسه ونوب اشوف له مكان هذا وانزل الوساخه. شوف انا اوديها، يعني مو وساخه يعني غراض بيت، ما اروح اذبنها. اشوف له مكان يلا. اي شباب حقه خلنا اقول لكم ايش جبت بعد. خلنا اقول لكم جبت. هذا الشقاف، هذا هم شقاف جبت. يعني بعد ماكو ما نخطي ان شاء الله. بعد الماي يجي انا بالعين ورغاتي نجيبه بهذا. خوش حكي. هذا الشقاف شو نسميه هذا؟ هذا جبير. هذا من هو نسميه جبير بس كل ما يخطي ما يفشلنا. خلنا نعلقه. ايه نرجع وياكم شباب ان شاء الله. بس خلي ذن الطيور يزوجن، هذني اللي بالبرج نطير ونونسكم. هسه بذني وما ابي نواهس شوي، مو ذاك الواهس. وانتم شوي سووا لنا واهس همه، لا تخلون هيك. يلا شباب انا بعد راح انهي الفيديو. بشري من عندكم اللايك. يلا شباب في امان الله، ولا تنسونا بالاشتراك واللايك. باي.